السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نقدم لكم حلوة سهلة وبسيطة، مكوناتها موجودة في كل بيت. فيها 250 غرام تاع مارغرين، كاس سكر glace، مغرفة تاع القهوة la vanille، نص كاس زيت، بيضة وصفار بيضة، مغرفة كبيرة تاع اللحظة أي حليب مجفف. عندكم l'arôme تاع البنان، هذا اختياري، ديروا نص مغرفة تاع القهوة، نص مغرفة تاع القهوة تاع الملح، زوج مغارف كبار تاع المايزينا. نخلطوا جميع المقادير حتى تتجانس مع بعضها وتولي بيضة. نزيدوا لها 5 غرامات تاع la levure chimique. والفارينة حسب الحاجة. نخلطوا المقادير ومن بعد نستعملوا يدينا باش نشوفوا القوام ديالها. حتى تولي هكذا ما طرية ما يابسة. ناخذ الكاوكاو او لوز مرحي مع بياض بيضة، نوزنو les boules 8 غرامات، ولا نديرو عينه هي ميزاننا. نديروهم دوائر، نبسطوهم شوية ونديروهم في بياض بيض والكاوكاو هذاك ولا اللوز، نتوما والمقدور ديالكم. نعملو هاد العملية حتى نكملو جميع العجينة مثل ما يبين الفيديو. بعدها نسخنو الفرن 180 درجة وندخلوها طيب مدة 15 دقيقة، وكل واحد والفرن ديالو. بعد ما طيب نخلوها تبرد ونلصقوها سواء بالمعجون او الشوكولاتة للطلي ولا الكراميل. تقدم هذه الحلوة مع عصير او شاي او قهوة. نتمنى هذه الحلوة تكون نالت اعجابكم. ما تنسوش ديروا لي j'aime، abonner. الى اللقاء في موعد اخر ان شاء الله.